Donc Vs est égal à la racine de 2 fois la valeur absolue de Q multiplié par, c'est quoi En? Déjà En c'est U, attention, la différence de potentiel divisé par M. Donc la vitesse de sortie, Vs, est autant plus importante si U est grande. قداش ما كانت عندنا U كبيرة قداش ما كانت السرعة اللي بغينا نخرج هنايا كتكون كبيرة. صافي كنهضرو ميتيكمون la vitesse de sortie des particules, sachant que la vitesse qui est la vitesse est nulle, négligeable. Donc la vitesse de sortie c'est 2, la valeur absolue de Q fois U sur M. Donc elle dépend du U, elle dépend du rapport Q sur M. كتعلق la charge et la masse. Q مع M, ce sont des caractéristiques de la particule. La charge ديالها و la masse ديالها. وهذا U هذا هو اللي كيكري لنا هذاك لو شون. قداش ما كان عندك U كبيره قداش ما كان عندك لو شون مجهد قداش ما كانت عندك لاكسيليراسيون كبيره. صافي دونك هذه بالنسبه لكيفاش نديرو التعامل. يمكن كذلك نخدموها بتيوريم انرجي سينيتيك. يمكن نخدموها نلقاو نفس لا فالور ديال في اس تيوريم انرجي سينيتيك. دونك شنو هو تيوريم انرجي سينيتيك؟ دونك توجور لا فورس اف هي اللي عندنا هنايا او. دونك الا كان عندك او ça veut dire quoi la plaque راه شكون هي في ان وهذا شكون عندنا هي في بي. دونك دابخي لا تيوريم انرجي سينيتيك ديال طا او سي خايمه ماشي زعما طريقه ملائمه باش نتعاملوا خاصنا نتعاملوا بسيكواسيون اورال مي نحاولوا كان بحال هكا نفيريفيو نفيريفيو داكشي اللي لقينا واش كيتوافق مع التيوريم انرجي سينيتيك ولا لا. دونك ديال طا سي ديال لا سوماسيون دي طرافو دي فورس اكستيريور لا سول فورس اكستيريور اللي عندي هي لا فورس الكتروستاتيك اللي غادي نعتبروا ان النقطه هي او حتى لاس. سي بيان دونك اف مع او اس عندهم ميم ديريكسيون ميم سونس يعني l'angle entre OS et F c'est 0, donc c'est F scalaire OS, c'est F fois L fois cosinus 0, c'est cosinus 0, c'est 0. F, c'est quoi F? C'est la valeur absolue de Q multiplié par E fois L, et E fois L c'est U, donc c'est la valeur absolue de Q multiplié par U. هادشي راه شفناه في المستوى ديال الأولى بكالوريا. Donc delta EC c'est 1 demi M Vs au carré moins 1 demi M V0 au carré, donc V0 c'est 0, donc il y a 15 V0 c'est 0 négligeable, ça prend 1 demi M Vs au carré est égal à la valeur absolue de Q multiplié par U. مزيان نقدروا نخرجوا دابا نقدروا نلقاو لا فالور ديال Vs. دونك هذه راه مشات تلقى لنا 2 عندنا هنا تولي عندنا 2Q fois U 2Q fois U divisé par M ندخلوا la racine. غادي نلقاو نفس l'expression. صافي دونك هذا بالنسبه l'expression ديال V2S. دونك هنا رجعنا للدو الجهه الاخرى غتولي عندنا M Vs au carré c'est 2 la valeur absolue de Q fois U divisé par دونك هاد M هادي اللي عندنا هنا نتخلصوا منها وتولي هنايا ام هاد اوسي 2 تخلصينا تولي عندنا لا راسين وكنلقاو نفس ليكسبريسيون. غادي نابليكو لا تيوريم دينيرجي سينيتيك بطبيعه الحال راه ساهله ومختصره وسول اللي بغيتي ولكن هادي راه خصك دير نتاع لي زيكواسيون اورير تقريبا لي زيكواسيون اورير دو موفمون ولا ديال لا فيتاس وكتلعب بهم جوج حتى كتلقى لا فيتاس ديالك في اس سي لا راسين دو 2 كيو فوا يو ديفيزي بار ام. دابا غادي نمشيو بالنسبه لابارتي اللي من وراها غادي نشوفو نهضرو على إذا كانت عندنا E divisé par أو لا E plutôt كانت perpendiculaire à V0. إذا كانت المتجهة ديال المجال عمودية على متجهات السرعة أش نقدروا نقولوا في هذيك اللحظة. متفقين؟ دونك بالنسبة للوكا الثاني دونك غادي يكون عندنا لي دو بلاك. Donc deux plaques parallèles باش يعطيونا ان شون يونيفورم نبقاو في الكادر ديال الدرس ديالنا شون يونيفورم. دونك انا ما غاديش ناخدو فيرتيكال غادي ناخدو هوريزونتال. دونك هادي البروميير بلاك دونك غتكون عندنا البروميير بلاك غتكون بهذا الشكل هذا. لا دوزيام بلاك غتكون عندنا هنايا.
دونك غادي ناخدو في الميليو تقريبا مقسوم على جوج هاي ديستون لي دو بلاك. دونك غادي نديرو فيها واحد لاكس دي زيكس. فوالا دونك غتكون عندنا واحد لابلاك بطبيعة الحال بوزيتيف والاخرى تكون نيجاتيف باش يكون عندنا واحد الشون يونيفورم. دونك انا مثلا غادي نعتبر ان هادي لابلاك بوزيتيف فوالا ولا تكون عندنا لابلاك نيجاتيف. دونك لو شون ديالنا بطبيعة الحال اللي كيقول لي مثل او دونك ولا عطينا لي كاركتيرستيك ديال او دونك بالنسبه للديريكسيون ديالو ديجا غادي يكون عندنا فيغ لو صافي غادي يكون فيغ لو. دونك هنا غتدخل واحد البارتيكول واحد الفيتاس في زيرو. دونك بالنسبه للفيتاس في زيرو قلنا تكون بيربونديكولير ا او واش تقدر تكون تدير واحد الزاويه الفا صافي تقدر تكون كدير زاويه الفا يعني تكون بحال بروجيكسيون. دونك هنا عندنا في زيرو تي ايكال زيرو. دونك لا بارتيكول كاينه في هاد البلاصه هادي ان انستون تي ايكال زيرو. دونك الا بغيت نبدل لا فورس اللي كتخدع عليها على حساب لا شارج. اذا كانت لا شارج بوزيتيف راه اف غتكون فيغ لو با، واذا كانت لا شارج نيجاتيف اف راه غتكون فيغ لو. علاش؟ لحقاش عندنا اف كيساوي اف متجه كيساوي كيو فوا او. يعني اذا كانت كيو بوزيتيف اف و او عندهم ميم سونس، اذا كانت كيو نيجاتيف اف و او عندهم دو سونس اوبوزي. دونك هنا غادي نعتبروا مثلا ان عندنا لا شارج هادي نيجاتيف كيو نيجاتيف كيو انفيريور ا زيرو. دونك اذا كانت كيو انفيريور ا زيرو يعني غنستخدم واحد لا فورس ديريجي فيغ لو، يعني غادي يكون عندنا المسار غتجرى واحد القوه للفوق. ديجا هي عندنا واحد لا فيتاس غتمشي بحال هكا ولكن واحد القوه غادي تجرى فيغ لو حتى تخرج من هاد النقطه هادي. ها سي لو بوان دو سورسي اللي هي اس نقطه الخروج من المجال الكهروسلكي. صافي غادي يكون عندنا التراجيكتوار هذا مزيان. غادي نديرو لي سويت ديال هاد الحركه مثلا كانت عندك كانت هنايا غتكون عندها لا فورس اف بطبيعه الحال غتكون فيغ لو. كتلاحظوا معايا مزيان ان اف مع او عندهم دو سونس اوبوزي. ردوا البال مزيان راه ملي كندير لا فولتا دي فورس اكستيريور باش راه كاينه اف وكاينه او. او راه المجال حتى هو متجهوي ولكن هو سي ان شون ماشي فورس صافي. دونك كاين عندنا متجهات المجال وكاين متجهات السرعه. هذه راه سرعه ماشي قوه، ها هي القوه هذه هي لا فورس. هذه سي لو فيكتور فيتاس وهذا سي لو فيكتور شوك. ماشي تشوف فيكتور تقول صافي راه قوه اللي كدير في لا فولتا دي فورس اكستيريور. Donc là, on parle du deuxième loi de Newton. Donc le système DNA, le système toujours, le système c'est la particule, donc subi en négligeant toujours la force de poids, donc le poids direct indigenous, car la force électrostatique. Donc force électrostatique. Sachant que le poids, négligé, il y a presque un cas. Trouver l'inventaire des forces extérieures électrostatiques. Bien. Donc d'après la deuxième loi de Newton, d'après la deuxième loi de Newton, شنو عندنا؟ la sommation des forces extérieures est égale à mH. Donc on a واحد القوة وحدة F est égale à mH. Donc ce qui implique que donc là on a la projection Fx est égal à m à x, fy est égal à m à y. Ça fait fx est égal à m à x, fy est égal à m à y. C'est quoi fx? هذا هو l'axe des x وهذا اللي هنا l'axe des y. هنا o وهنا i وهنا g. Donc je connais f de x, f perpendiculaire à x, donc f de x est égal à 0. Donc ce qui implique que max est égal à 0, may est égal à quoi? Donc on remarque bien que f et oy ont le même sens. Donc c'est plus f. Donc ce qui implique que ax c'est 0 et ay c'est f divisé par m. C'est f divisé par m. La nature du mouvement, ou bien les équations différentielles de la vitesse. Donc là voici les équations différentielles de la vitesse. كدير دي دو في اكس سور دي دو تي ايكال ا 0 دي دو في y سور دي دو تي ايكال ا f سور n. هادو كيتسماو اللي هضرت عليهم دابا
les équations différentielles de la vitesse. Bien sûr, dit Vx sur dit de t est égal à 0, dit Vy sur dit de t est égal à f sur m. Ça fait? Et là, voici les équations différentielles de mouvement. Les équations différentielles de mouvement. اش كدير عاوتاني كتعوض ax هو دي او كاري x sur d de t هو x de point ay هو y de point est égal à f sur m. Ça fait? Donc هادو كيتسموا les équations différentielles de mouvement. هادو كيتسموا les équations différentielles de la vitesse. فقط كنعوضوا ax بالتعبير ديالو العلاقه ديالو مع vx وكنعوضوا ax العلاقه ديالو مع x. مزيان. Donc là بغينا les équations horaires دابا خصنا نديرو l'intégrale. Ça fait? خصنا نديرو la primitive. نقلبوا على la primitive ديال les deux équations bien. Donc, nous avons les équations horaires de la vitesse, les équations horaires de la vitesse, Donc, on a V, on a Vx est égal ou Vy est égal. Donc, je fais la primitive de 0. La primitive de 0 هي V0x. وشكون هي V0x؟ إلا مشينا V0 شكون هو الإحداثيات ديالها؟ عندنا V0x وعندنا V0y. شكون هي V0x؟ V0x راه هي V0. هي نفسها V0. V0y بما أنها عمودية على y إذا غتكون عندها 0. Donc هنا je dois mettre V0. Vy c'est f sur m. C'est f sur m fois t plus v0y. Ou c'est quoi v0y? C'est 0. Allez, v0y est égal à 0. Donc, c'est les équations horaires de la vitesse. Maintenant, nous jouons les équations horaires de mouvement. Les équations horaires. Alors, بحال اللي كنتعاملوا مع البروجيكتيل على نفس الطريقة. Les équations horaires de mouvement. On dirait primitive. On dirait OG. Donc x de t, la primitive de v0, c'est v0 fois t plus x0. La primitive de f sur m, donc c'est y de t, c'est f sur 2m t au carré plus y0. C'est déjà à 0. x0, y0, le particule dans le donc x0 est égal à 0, y0 est égal à 0, غادي يبقى عندنا x de t و y de t، غتبقى لنا x de t كتساوي v0 fois t، y de t كيساوي f sur 2m fois t au carré. l'étape suivante شنو هي؟ غادي نقلبوا على l'équation de la trajectoire بنفس الطريقه اللي تعاملنا كما كنقولوا بالنسبه للبروجيكتيل l'équation de la trajectoire. Je vais vous montrer l'équation de la trajectoire. Donc, c'est éliminer le temps. Y est égal à f de x. Donc, il y a y qui est f de t, x qui est f de t, y qui est f de t. Donc, je vais y qui est f de x. Il suffit أن تخرج t من العلاقة الأولى وتعوضوا في العلاقة الثانية. Donc, d'après la première relation, t est égal à quoi? Si x divisé par v0 كنديرو x de t, كنديرو غير x. ما نديروش x de t, كنديرو غير x فقط. En remplaçant dans 2 نعوضوا في العلاقة الثانية. شنو غادي نلقاو؟ دونك إلا عوضنا في العلاقة رقم 2 غادي نلقاو l'équation de la trajectoire. دونك شنو هي؟ دونك y est égal ما نديروش y de t y est égal à f sur 2m multiplié par t au carré, où t au carré c'est x sur v0, donc c'est x au carré sur v0 au carré. Donc il est égal à quoi? Y est égal à f sur 2m v0 au carré fois x au carré. Donc il y a دالة x سيدنا إذا c'est un parabole. Ça fait une parabole. كتلاحظوا معايا مزيان هذا ديال x سيدنا. Trajectoire et donc le plan. كتلاحظوا معايا هنا كاين x. Donc il y a x qui est trier et y qui est trier. Le mouvement est plan. Et donc dans le plan. X de t v0 fois t, y de t c'est f sur 2m t au carré. Donc il y a l'équation de la trajectoire. C'est bien? Donc nous avons y est égal à f sur 2m fois v0 au carré.
carré x au carré. D'abord نهضروا على لو بوان دو سورتي. هاد نقطة الخروج هادي اللي هي S. C'est bien. Donc إذا قلنا E شنو هي E؟ E alors il y a U sur D. شنو هي D؟ اش غتكون D؟ لا ديستانس. كاين بزاف ديال الكلام كياخدو هادي لا ديستانس دي. خطأ. راه خصك تهضر لا ديستانس هادي. صافي لا ديستانس entre les deux plaques. La distance entre les deux plaques كتسمى D. Donc هادي سي لا ديستانس D. صافي من هنا حتى لهنا. سي لا ديستانس D. إذا E كيساوي U sur S ديالك. دونك إذا مشينا بالنسبة لهاد الاس هادي نسميو هاد لا ديستانس هادي اللي عندنا هنا هي L. La largeur des deux plaques. Yeah. C'est bien. Donc هذه المسافة من هنا حتى لهنا هي L. وهاد L راه كيمثل بالنسبة ل S اش؟ شنو كيمثل بالنسبة ل S؟ كيمثل XS. لحقاش الإسقاط العمودي هذا هو XS. و XS راه هو المسافة اللي كاينة من O لحقاش راه جا ديال البوزيتيف المسافة اللي كاينة من O حتى لهاد النقطة اللي هي نفسها L. وهذا هو المثال. هذا المثال غادي نخرجوا تي اس وغادي نخرجوا في اس الى غير ذلك، يعني نعرف جميع المعلومات اللي كتخص اس. اوكي. دونك الا مشينا بالنسبه نبداو بالعلاقه. دونك au point S, le point de source. Donc on a XS est égal à N. Donc اذا كان عندي XS est égal à S غتلقى TS. Donc d'où XS est égal à V0 fois TS. Donc TS est égal à XS divisé par V0, c'est L divisé par V0. Alors l'information الثانية بالنسبة لS كنعرفو XS ديالها ولينا كنعرفو حتى TS ديالها. نقدروا نلقاو YS. C'est quoi YS؟ YS est égal à العلاقة عندك F sur 2M. F sur 2M fois TS au carré. TS au carré c'est L au carré sur V0 au carré. هذه الطريقة رقم واحد. سينون غتمشي تشد هاد إكس إس اللي كاين وتعوضو هنايا. غتولي عندك Y إس كيساوي F sur 2M V0 au carré L au carré. نفس العلاقة اللي كاينة حتى هنا. دابا بالنسبة ل VSX و VSY. VSX و VSY. دونك نفكركم أن عندنا العلاقة ديال VX كيساوي V0. و Vy كيساوي F sur M T. صافي هادو هما العلاقات اللي عندنا ديجا. دونك عندنا Vx كيساوي V0 و Vy كيساوي F sur M fois T بلس V0 Y هنا كتساوي 0. au point S غتكون عندك هنا Vsx c'est V0 Vsy c'est F sur M fois Ts. دونك هادو الإحداثيات ديال Vs. دونك Vs غادي يكون عندنا Vsx c'est V0 et Vsy c'est F sur M fois Ts و Ts راه هو L sur V0. صافي لقينا دابا لقينا السرعة لقينا اللحظة ولقينا وعندنا ديجا اكس اس وحتى اي اس. اذا عارفين الاحداثيات ديال اس وعارفين لحظة الوصول الى النقطة اس وعارفين حتى السرعة في اس. صافي السرعة اللي عندنا سرعة الخروج. هذا بالنسبة للمعلومات اللي عندنا على البوان اس. اسكو سي دونك هذا بالنسبة لاس باش نتعاملوا معها. بجميع اي نقطة كانت عندك هنايا تنتمي للتراجيكتوار. إلا كنت كتعرف هاد اللحظة ولا عطاوك الحالة المباشرة كذلك بالنسبة جو سي با عطاوك لا فيتاس ولا سورتو بالنسبة للفي اس في إيكغيك سورتو لحقاش هو اللي كيتغير فيلوسيتي ولا عطاوك كذلك بالنسبة ل إيكغيك ديالها ولا إكس ديالها ولا تي ديالها تقدر تستنتج أخرين. بنفس الطريقة اللي تعاملنا معاها بالنسبة للبروجيكتيل نفس الطريقة بالضبط. دونك هذا بالنسبة موفمون دون بارتيكول شارجي dans un champ électrique uniforme. D'abord غادي نشوفو la déviation électrique. La déviation électrique. C'est quoi la déviation électrique? Donc, à la particule هذه كل ما كان هذا الشون هذا كيفاش غادي يكون الموفمون ديالها؟ جايه بواحد الفيتاس بزاف.
En l'absence de champ électrique E, غادي يكون عندنا الموفمون uniforme. لحقاش تكون عندنا واحد البارتيكول هاد البارتيكول تكون isolée. Ça veut dire quoi isolé? Ne subit aucune force. ما كتخضع حتى شي قوة. يعني تكون عندها حركة مستقيمية منتظمة. إذا غتمشي نيشان حتى تضرب في واحد ليكرون. غنديرو هنايا واحد ليكرون. دونك هاد ليكرون نقدرو نكونفلو لي سون. واحد هنا واحد لاباش. دونك هادي إيكرون. صافي ولكن شنو وقع لها؟ بحال وقعت ديفياسيون بحال اللي كاينه في لي شفنا بالنسبه للبريزي. دونك عوض ما تصدق هنايا في هذا لو بوان هذا نسميوه او بريم غتجي في واحد لو بوان اخر. دونك هي بدا ملي غتخرج ملي غتخرج من لو شون يعني ملي تخرج من هاد لي دو بلاك واش غتبقى عندك اف؟ بطبيعه الحال ما غاديش تبقى اف. علاش؟ لحقاش اف هنا كتساوي كي فوا او. في هاد البلاصه واش كاين او؟ ما كاينش او كاين فقط غير في هاد الكارو غير في هاد المستطيل اللي عندك بليتو هو فاش كاين او. يعني الا خرجتي على هاد المستطيل هذا ما كتبقاش عندك او. اذا ما بقاش عندك او اوتوماتيكمون غتولي عندها الحركه مستقيميه منتظمه. يعني التراجيكتوار ديالها غادي يكون ريكتيلين. التراجيكتوار غادي يكون عندنا ريكتيلين. Voilà. Alors les contingents هذا المسار. إذا منتجات السرعة غتكون دايرة بحال هكا. خاصة كتكون منتجات السرعة طونجون ديك هي في اس. دونك لا ديفياسيون كنهضرو عليها هي المسافة اللي كاينة من او حتى اي. او اي او بريم اي هي لا ديفياسيون électrique. DE est égal à O I prime. غادي نقلبو شكون هي l'expression ديالها. سي بيان. دونك بالنسبة ل VS دونك VS عندنا VS X و VS Y. وديجا كذلك بالنسبة ل S عندنا XS و YS. وهذا الديستانس هذا راه عندنا. هذا الديستانس YS راه ديجا عندنا l'expression ديالها. شحال لقينا فيها YS؟ حسبوها لنا. YS est égal à quoi؟ YS لقينا فيها oui donc c'est F sur 2M fois L au carré sur V0 au carré. on va dire بالنسبة ل YS لحقاش لقينا Y de T كيساوي F sur 2M fois T au carré وهذاك T au carré F sur 2M fois T au carré و T راه كيساوي L sur V0 T كيساوي L sur V0. pourquoi لحقاش عندنا عاوتاني XS اللي هو L كيساوي V0 fois T. دونك T كيساوي L sur V0 le tout au carré. دونك هذه هي YS. كذلك دونك عندنا VS لي كوردوني ديالها VSX كيساوي V0 et VSY كيساوي F sur M fois L sur V0. دونك هادو إحداثيات ديال VS منتجات السرعة وهادو بالنسبة ل YS. سي بيان. دونك هذا بالنسبة لهذا الباسيج الوحيدة اللي دابا لحقاش راه صافي كتبناها تمايا. شنو هي دي او؟ دونك غادي ناخدو لا بروجيكسيون فيرتيكال ديال اس على او اي بريم او بريم اي. دونك لا بروجيكسيون فيرتيكال راه تعطينا واحد النقطة اللي هي اش و او بريم اش راه هي نفسها يكري اس. او بريم اش سي يكري اس. او بريم اش باش هي نفسها ممكن نعاودو نديروها مزيان. هي الاسقاط العمودي ديال اس على او بريم اي. دونك عطينا او بريم اش وهاد او بريم اش راه هي نفسها يكري اس. دونك او بريم اي اللي هي دي او اش كتساوي؟ هي او بريم اش زائد اش اي و او بريم اش قلنا هي اي اس زائد اش اي. دابا نقلبو على اش اي لحقاش اي اس قلنا راه كاينه عندنا. دونك بالنسبه لاش اي شنو هي؟ كاينه واحد الزاويه عندنا هنايا هي الزاويه الفا. صافي هذه كتسمى ديفياسيون بوند دو ديفياسيون انغولار.
دونك بالنسبه للزاويه الفا اش اي كيمثل المقابل ديالها، وهاد الديستونس اللي عندنا هنايا اللي هي اس اش غادي نعرفوا هاد الديستونس كلها اللي هي ال كبيره من هنا حتى لهنا هي ال كبيره، او بريم هي ال كبيره صافي. اذا شنو هي اس اش؟ هي ال كبيره او بريم او بريم او ولا او بريم ال كبيره ناقص ال صغيره اللي هي من هنا حتى لهنا اللي هي نفسها اكس اس. دونك اس اش est égal c'est grand L moins petit L. هي L كبيرة هي المسافة من هنا حتى لهنا ناقص L صغيرة هي المسافة من هنا حتى لهنا تعطينا اس اش. مزيان دونك هاد لا ديستونس عندنا على لافورماسيون عندنا L وعندنا L صغيرة وبغينا حنا اش اي. شكون هي العلاقة اللي كتربط اش اي مع اس اش مع الفا؟ سي طونجونت. طونجونت الفا يساوي المقابل اللي هو اش اي على المحاذي اللي هو اس اش. دونك اش اي اللي كنقلبوا عليها سي لو طونجون دو الفا multiplié par اس اش طونجون دو الفا. دونك هادشي متبين معايا ماشي ديال دي او اللي كنقلبوا عليها قسمناها لجوج عطينا اي اس هي اش اي مشينا عاوتاني اش اي لقينا فيها اس اش فوا طونجون الفا صافي. وهاد اس اش راه هي ال كبيره ناقص ال صغيره متولي عندنا اش اي كتساوي غران ال موان بتيت ال فوا طونجون دو الفا. اش اي سي غران ال موان بتيت ال فوا لو طونجون دو الفا. في عندنا مشكل ها الطونجون ديال الفا خصنا نلقاوها. دونك الا مشينا لطونجون الفا دونك هذا الاسقاط غادي نقسموا لهاد الفي اس لجوج. اشنو كتسمى هادي؟ سي في اس اكس وهادي اللي عندنا هنا سي في اس إيكغيك. إذا شنو الطونجون العرضي ديال ألفا؟ طونجون ألفا راه كيساوي المقابل اللي هو في اس إيكغيك نورمالمون خصنا نديرو لا فالور سور لا ديستونس ولكن في اس إيكغيك بوزيتيف ديفيزي بار في اس إكس فالور أبسولو فالور أبسولو خاصنا نديرو ديستونس على ديستونس. و في اس إكس مع في اس إيكغيك يقدروا يكونوا بوزيتيف يقدروا يكونوا نيجاتيف. شكون هي في اس إكس؟ هي في زيرو ديفيزي بار شكون هي في اس بلوتو VS avec la VS Y اللي بغينا. دونك VS Y هي F sur M L sur V0. F sur M L sur V0 divisé par VSX. VSX c'est V0. Donc on trouve c'est F L sur M V0 au carré. Donc هذا الطونجون دو ألفا. غادي نعوضو هنا. اشنو اللي عندنا اش اي؟ اش اي كتساوي grand L moins plus L fois F L sur M V0 au carré. ها هو لقينا اش اي. فين غادي نعوضو عطينا اش اي؟ اش اي غادي نمشيو نعوضوه في الدي او. ياك دونك الا مشينا للدي او دي او est égal YS. YS قلنا سي F sur deuxième F sur deuxième multiplié par L au carré sur V0 au carré, F sur deuxième multiplié par L au carré sur V0 au carré, voilà, plus HI c'est L, grand L moins plus L, multiplié par F fois L sur M V0 au carré. Donc هذه la déviation électrique. اش بغينا دابا نبسطوا التعبير نديرو غير عملية التبسيط. شوفوا إذا كاين ما نعملو إذا كاين ما نبسطو ماشي مشكل باش نحاولو نكونكريسيو شوية هاد العلاقة. دونك عندنا بالنسبة للتعميل نقدرو نعملو N في زيرو كاري F L دونك عطينا سي F L سور M في زيرو أو كاري فاكتور. شنو غادي يبقى لينا؟ F هزيناها واحد N تبقى لنا N واحد من تحت 2 غتبقى N هزيناها في زيرو كاري هزيناها بليس جي أخرى F يعني كامل هادشي هزيناه دونك زائد L ناقص L فقط. هاد الزائد يعني قدامنا خاصة نحيدوه. دونك دي est égal c'est F L sur M V0 au carré facteur L demi moins L c'est moins L demi donc c'est L moins L sur 2
c'est L moins L sur 2. علاش لحقاش L sur 2 moins L هي moins L sur 2. Ça marche. Donc بالنسبة ل F عاوتاني F راه كتساوي la valeur absolue de Q multiplié par E est égal à la valeur absolue de Q. E راه هو Q sur D. Attention, la question est D مع L. D ماشي هي L. Donc نقدروا نعوضوها هنايا. Donc DE est égal. DE est égal. C'est la valeur absolue de Q fois U sur M D V0 au carré. Je le donne عوضنا فقط F بلا valeur absolue de Q fois U sur D. Donc خصنا واحد L. ها هي. La valeur absolue de Q fois U, la valeur absolue de Q fois U sur D, D, M V0 carré, M V0 carré, facteur de L moins L sur 2. Donc la déviation électrique. Ça marche. Donc, بالنسبة للديفياسيون راه كتساوي K كتساوي واحد الفاكتور K multiplié par U. شكون هو هذا K؟ هو Q la valeur absolue ديالها على M D V0 carré, facteur de L moins L sur 2. صافي؟ هذا هو معامل التناسب. إذا قداش ما كانت عندنا U كبيرة قداش ما غادي يكون عندنا لا ديفياسيون إلكتريك كبيرة. صافي؟ إذا شكون هو الجديد في هذا الدرس هذا؟ الجديد هو لا ديفياسيون إلكتريك ماشي الآخر تعرفوه يعني تعرفوا كيفاش ديروا الشغل به. والقوة F لا فورس إلكتريك راه ديجا عرفناها المستوى ديال الأولى بكالوريا علوم رياضية. دونك هادشي ما كيمنعش إلا كان شي سؤال إلا كانت شي حاجة اللي مفهوماش حاول تحط كيسيون. صافي راه كبير خلاص شويه راه هنايا بحال لابارتي هادي راه كانت بزاف ديال التعويض سير من هنا خرج من هنا دخل من هنا انت غادي حاول كنتاخذ هادشي بشوي حاول كتستوعبوا شحال ديروا بوحدك باش تلقى لا ديفياسيون الكتريك بحال هي الحق انت قدامك مونطري كو دي او تيغال وبقى داز معاك شوي تعاود تخرج. دونك هادشي اللي كاين في هاد الدرس هذا نكون دي بارتيكول شارجي دون ان شون الكتريك. دونك الدرس المقبل راه كيشبه شويه موفمون دي بارتيكول شارجي ولكن دون ان شون ماغنيتيك يونيفورم. إذا توجور دون لو كادر ديال لابليكاسيون ديال دوزيام لوا نيوتن. إلى ذلك الحين نتمنى أنكم تكونوا بخير ونتمنى أنكم تكونوا خدامين. هذا هو الأساس. علي بون كوراج إي على بروشين.